الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على خير البرية محمد وآله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وسام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على أولهم وأفضلهم بالتحقيق أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الشيخ الناطق بالصدق والصواب الذي كان وحيه موافقا بالوحي والكتاب أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيمان جامع آيات القرآن أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى مظهر العجائب والغرائب أسد الله الغالب أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه، وعلى الإمامين المهامين السعيدين الشهيدين سيدنا أبي محمد الحسن وسيدنا أبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة وسائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم خذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، خصوصا في فلسطين وفي العراق وفي كشمير وفي أفغانستان وفي برما وفي يمن. اللهم كسر ومزق نظام الطاغوت، خصوصا في باكستان في جميع العالم يا